ليه البنات عم بيتأخروا ليتجوزوا؟ ما بعرف، بلكي بطل في رجال.